كنا وقفنا في الجزء اللي فات من قصة شريف وبيت جدته وجده وأخواله، عند اللحظة اللي شريف عرف فيها اللي جدته كانت بتعمله مع خالته نادية، وكمان اللي كانت بتعمله مع صاحب جده اللي اسمه خالد اللي كان متوفي، وجده راح على أساس يمشي في عزاه. خالته نادية قالت له إن أمها كانت على علاقة بخالد ده طول عمرها وهي شابة، خصوصاً إنها كانت حلوة جداً وجميلة. من ساعتها وهو اتصدم واتضايق جداً، وقرر يتعامل معاها زي باقي العيلة من غير احترام ولا حنية زي الأول، بس لسه ما قدرش يواجهها بالحقيقة دي. بيقول شريف: أنا كان قدامي خالتي أمينة وأولادها، وبدأت أتعامل مع الناس كلها اللي في البيت، بس خالتي أمينة ما كانتش بتحبني ودايماً تقول عليا إني صايع وضايع ومش لاقي شغل وبسقط على طول. أنا كنت ناوي أبعد عن بناتها، بس لما سمعت كلامها ده حلفت برحمة أمي إني لازم أوقعهم واحدة ورا التانية. بمساعدة منال عرفت إن بنتها الصغيرة إيمي رايحة رحلة للصعيد علشان تساعد الأسر المحتاجة تبع الجمعية اللي مشتركة فيها. ومن ناحية تانية بنت هريم كانت شخصية قوية وما بتحبش الكلام مع حد. قررت أبدأ بإيمي، قلت أسافر وأعمل نفسي متفاجئ إنها هناك، بس بعدين عرفت من مرة خالي اللي كانت عاملة نفسها هاكر على كل تليفونات العيلة إن إيمي مش رايحة الصعيد، دي رايحة شرم الشيخ مع أصحابها، وبعتكي اللوكيشن وقالت لي روحي هناك واضبطها. قلت لها أقول لها إيه لما تشوفني؟ قالت لي قول لها إنك كنت رايح مع أصحابك. قلت لها هشوفها إزاي؟ قالت لي ما تقلقش، في ولد معاها هيكلمك على إنك زميله من المدرسة. وفعلا ده اللي حصل. سافرت وقعدت أراقب بيتها حوالي 8 ساعات، ولما سافرت وراها، ومنال بعتتلي لوكيشن الفندق ورحت هناك وحجزت. طول الطريق كنت بفكر هقابلها إزاي وهقول لها إيه، لحد ما الولد اللي معاها اسمه محمود جه وخدني بالحضن وقال لي إزيك يا شريف، وهمس ليا في ودني أنا محمود صاحبك من أيام الدراسة، ما تنساش الحوار ده. قلت له تمام، افتكرتك خلاص. قعدنا نتكلم وهي كانت بتتصرف كأنها ما تعرفنيش، بس بعد شوية موبايلها رن، لقيتها بتشاور لي قدام الفندق. رحت لها وقلت لها في إيه؟ قالت لي ما تقولش إنك تعرفني ولا إنك قريبي. قلت لها ليه يعني؟ ده أنا ابن خالتك. قالت لي عارفة يا زفت، بس مش قايلة إنك هنا معايا. قلت لها ماشي، بس انتي جيتي هنا ليه؟ ده المفروض كنتي في الصعيد. قالت لي اسكت، أمي هتعمل مشكلة لو عرفت حاجة. قلت لها يا ستي مش هقول، بس خليكي في الطبيعي. قالت ماشي. بعد شوية شربت في الديسكو ورقصت، وأنا كنت قاعد بعيد، وفي النهاية خدتها ودخلنا الأوضة بترتيب من محمود علشان أصورها. ما كنتش نامي أعمل معاها حاجة، بس لقيتها مش بنت. ولما فاقت وشافتني جنبها قالت لي إيه اللي حصل؟ كنت صورتها كام صورة؟ قلت لها مش عارف. قالت في صور جاتلك على الموبايل؟ قلت لها في صور. في حد معاكي هنا؟ عيطت وقالت لأ. قالت ماشي، أمك بقى تعرف؟ قالت معلش ما تقولهاش حاجة. قلت لها انتي أمانة في رقبتي، بس المفروض أقول. قالت ما كانش المفروض تبقي هنا أصلاً. قلت بس جيت ولقيت بنت خالتي هنا، أسيبها وامشي؟ قالت أيوة. قلت لأ، أنا هعمل اللي أنا عايزه. بعد كده حصلت خناقة، وجيه البوليس على الشاليه، خدتها ونزلت جري، خبيتها تحت السرير، والأوضة كانت ضلمة. فتحت الشباك علشان يفتكروا إني هربت. ما شافونيش، وبعد ما مشوا خدتها وخرجنا. حطيتها في العربية، ولما فاقت قالت إيه اللي حصل؟ أنا هنا ليه؟ حكيت لها كل حاجة وفضلت تعيط. خدتها ورجعنا مصر. لما رجعنا قالت لي هقعد في الشارع؟ قلت لها لأ، تعالي شقتي في بيت العيلة، وطلعتها من غير ما حد يشوفنا. قلت لها انتي كنتي مش بنتة وعملتي كل ده مع صاحبك محمود؟ قالت لأ، ده وأنا في ثانوي كنت بحب أحمد أخو صاحبتي، واتفقنا على الجواز، وفي عيد ميلاده قال لي نتجوز بالجروح، وخلاني أصدق الهبل ده. قالت من بعدها بقينا مع بعض طول الوقت، كنت بروح له قبل الدرس وبعده، وأخته كانت عارفة، وأبوه وأمه في الشغل، وهي كانت بتنزل تمشي في الشوارع لحد ما نخلص. قلت لها يعني كنتي مقضياها؟ قالت أيوة. ساعتها حسيت بالاشمئزاز، ومن بعدها بدأت أتعامل معاهم بنفس أسلوبهم. عملت مع ريم زي ما عملت مع إيمي، وكسرت عين أمهم، وخليت الكل تحت سيطرتي. بقيت أتحكم فيهم،
وخليتهم يقنعوا جدي يرجع خالي هاني من السفر. بس للأسف مراته كشفت كل حاجة. لما جوزها شاف المحادثات والمقاطع انهار وقال: الاتنين اللي حبيتهم في حياتي، مراتي وابن أختي، يطلعوا بيعملوا كده؟ واتصدم في الكل. طلق مراته وسافر وقال: ابن أختي مات ومراتي ماتت، وساب كل حاجة ورجع تاني البلد اللي كان فيها. أنا من بعدها حسيت إني خسرت كل حاجة. خسرت جدي وخالي وجدتي وكل العيلة، لقيتهم كلهم عيلة فاسدة. حتى أمجد أخو ريم طلع بيجيب رجالة وستات البيت وبيعملوا تبادل وبيصور. صدمت، قلت العيلة دي كلها فاسدة وأنا بقيت زيهم. فاكرين فيلم كريم عبد العزيز ومنة شلبي؟ أهو عيلتي شبههم بالظبط، ناس ما تعرفش يعني إيه تربية. والوحيدة اللي كانت محترمة فعلا هي أمي، الله يرحمها، وخالي هاني. أنا نفسي يسامحني ونفسي أرجع زي زمان. يا ريت الأيام ترجع. ما كنتش هعمل اللي عملته ده، كنت هفضل شايف العيلة دي محترمة وقوية. أعمل إيه دلوقتي؟ إزاي أرجع خالي هاني وأخليه يتعامل معايا زي الأول؟ منتظركم تردوا عليا بدون تجريح. شريف، حكايتنا انتهت. ولو وصلتوا لحد هنا ما تنسوش تعملوا لايك واشتراك في القناة وتفعلوا الجرس عشان يوصلكم كل جديد. بحبكم جدا جدا، هتوحشوني قوي. باي باي.